نحن لما نسافر إلى جزر الكناري نلاحظ أنه شبه امتداد جغرافي، نفس الجبال، نفس الصخور، تقريبا نفس النباتات، بل حتى من حيث الطقس يكاد يكون نفسه في الجزر، ولكن العقليات عقليات أخرى. نتساءل ما السر في هذه التنمية الكبيرة؟ أكيد هناك قائل قد يقول إنه الانتماء اليوم إلى أوروبا، لأن من حيث التنمية جزر الكناري محسوبة على أوروبا أكثر ما هي محسوبة بطبيعة الحال، وهي محسوبة فقط جغرافيا على أفريقيا. ولكن هناك دروس قد نستنتجها من العمل التنموي الذي يقام به في جزر الكناري، وعلى رأسه السياحة كرافد من الروافد الأولى للتنمية بهذه الجزر، بحيث نلاحظ حين نقارن دائما في إطار المقارنة أن بلدنا يزخر مثلا بالنقوش الصخرية وبالمنحوتات وأشياء من هذا القبيل، في حين أن جزر الكناري فيها كذلك نقوش صخرية تكاد تكون مماثلة وهي قليلة جدا، غير أن تثمينها يتم بطريقة معقلنة أكثر بكثير. وبالتالي هنا أقول هذا مرة أخرى رأي شخصي لا يلزم أحدا، فإن لدينا دروس كثيرة يمكن أن نستنتجها من مقارنة بلدنا من حيث التنمية بجزر الكناري. منذ استيطان هذه الجزر في الألفية الأولى قبل الميلاد، أفلح الكناري الأول في تسخير مهاراته للسيطرة على الطبيعة والعيش على ثروات تجود بها بيئته الشاحبة الشحيحة أحياناً. هذه البقايا والآثار شهادات تؤكد لنا اليوم على بصماته التي ترك أثرها في كل أرجاء هذه الجزر. لكن لابالما هي الجزيرة الأوفر حظاً بتراثها الأركيولوجي الأهم على مستوى الأرخبيل، إرث ثقافي غزير يحتل الصدارة. فهنا نحصي أكثر من 2000 محطة نقوش صخرية موزعة عبر هذه التضاريس المنعزلة والممتدة من البحر حتى أعلى قمة، إرث خلفه القاطنون الأوائل الذين يطلق عليهم البنهواريتاس. إحياءً لذكرى هؤلاء السلف، أقيم المتحف الأركيولوجي بنهواريتاس الذي يروم لم شتات هذا الموروث الأركيولوجي للجزيرة وإعادة تأهيله حتى ينتعش من جديد. داخل مساحة تصل إلى 450 متراً مربعاً تحكى حياة القاطنين الأوائل للابالما ليعاد لهم الاعتبار. آثار عديدة لا زالت محفوظة لثقافة ما قبل التاريخ لهذا الشعب، كالنقوش الصخرية والمومياوات والأدوات وبقايا خزفية تم التقاطها بمختلف مواقع البحث والتنقيب بالجزيرة. اثنتان من الجواهر الأثرية بلابالما متواجدتان بالضبط هنا بالمتحف.
ويتعلق الأمر بالخزف الأصلي للابالما، والذي نحن علماء الآثار بمجرد رؤية قطعة خزفية ومعاينة زخرفتها نستطيع تكوين فكرة عن التاريخ التقريبي الذي صنعت فيه. وهذا النوع من الخزف الكثير الزخرفة والتي تروق وتجلب الأنظار بجمالها ظهرت فقط هنا بلابالما. أما الجوهرة الأثرية الحقيقية للابالما داخل الأرخبيل الكناري فهي هذه النقوش التي ترونها هنا، ونحن علماء الآثار لم نستطع تفسيرها، وهي مكونة من أشكال هندسية دائرية وحلزونية وأشكال هندسية أخرى ظهرت واضحة أكثر هنا بلابالما فقط. ونحن نمتلك اليوم أكثر من 500 منطقة أثرية حيث توجد نقوش صخرية من هذا النوع الهندسي، والتي يمتد انتشارها من شاطئ البحر إلى أعلى قمة من لا كالديرا بورينتي. هذا الراعي الأصيل الفخور بحربته الطويلة نبراس يتبلج من ضوئه بلا شك المشهد الوعر والجامح للجزيرة الكؤودة. لقد ابتكر أجداده بنجاح وسيلة بديلة للتنقل فوق مرتفعاتها. تلك هي قصة نطة الراعي سالتو ديل باستور. لا زال استيطان أوائل الكناريين المتأقلمين بجزيرة لابالما يلقي بظلاله على هذه الأجراف والفتوق الصخرية المنحدرة، وكأنهم يبعثون بأطيافهم لتواصل المشي فوق أسطح هذه الوهاد الصخرية الحادة. يمشون وينطون بخفة ورشاقة ملفتة. إنهم مألوفون فوق تشكيلات هذه المنحدرات الشاهقة، يتحولون متنقلين من شعب إلى فج، ومن ضرع إلى شفا جرف كمعز الجبل، محيون بذلك عادة قديمة موروثة، سالتو دي باستور أو قفزة الراعي. قفزاتهم فوق الصدوع مبهرة، وثباتهم من فوق الغور هائلة. نمارس أساساً رياضة قفزة الراعي، ويحركنا لذلك أولاً دافع المحافظة على إرث تركه لنا أجدادنا الأولون لوس بنهواريتاس، والذي وصلنا عن طريق الرعاة القدامى، لأنه ليس بيننا من يمتهن الرعي. بدأ الأمر هنا بلابالما بشكل متواضع مع الرعاة القدامى الذين حكوا لي تقاليدهم وطريقتهم في استعمال هذه الأداة، لأنها أولاً وآخراً أداة. ومع مرور الوقت أنشئت فيدرالية وأنشئت تجمعات. أنشئ هنا بلابالما أولاً تجمع لافاراغا، وبعد ذلك أنشئت خورية تينيرا التي أنشأناها نحن، وأنشئت فيدرالية سالتو دي باستور على صعيد جزر الكناري. القصة أن هذه الممارسة تحولت إلى رياضة ضمن إطار الرياضات العريقة، وحديثاً قبيل قرابة 6 أشهر صنفت كإرث ثقافي كناري. من بين الأشياء التي تعجبني في رياضة قفزة الراعي هي عدم تواجد منافسة بين المشاركين، ففي كل الرياضات هناك تنافس، لكن هذا منعدم في هذه الرياضة، لذلك تعجبني. كونها رياضة ليس فيها من هو أفضل أو أسوأ، أو أني أفضل منك أو أسوأ، كلنا مجموعة واحدة وشخص واحد. ميراث تقليدي شائع في أرجاء الأرخبيل، إجراء ارتبط في الأصل بالظروف التضاريسية التي يتنقل من خلالها هؤلاء الرعاة معتمدين على عصي خشبية من الصنوبر عادة يطلق عليها ريغاتا، في أسفلها سنان معدني مدبب. لتسهيل عملية الانزلاق يتم تشحيم العصا التي يتفاوت طولها بين 2 و4 أمتار حسب طبيعة أماكن استعمالها. هي عصا تلازم الرعاة أثناء التنقل، ولهم فيها مآرب أخرى، واعتمادا عليها يتحولون مسرعين بسهولة وخفة في مراع متفاوتة الارتفاعات، يجوبون أرجاءها وثبا من جلمود إلى آخر دون أن تتعرض أنصالها المعدنية الحادة للكسر.
دون الذهاب بعيدا لنلاحظ هذا الرمح. إنها عصا قطعت من شجرة صنوبر من هذا الجبل الذي ترونه خلفنا. هذا الرمح، وبعيدا عن اعتباره شيئا شخصيا، قد يكون، وأقولها بكل ثقة، الشيء الشخصي الأكثر قيمة الذي أتوفر عليه في بيتي. لدي 2. هذا الرمح، وفقط لأقرب إليكم ذلك الإحساس المتمثل في أنك تمتلكه، هو مثل الإحساس الذي قد يشعر به أحد يذهب إلى مكان ما حيث حياته قد تكون في خطر، ويعلم أنه بهذا الرمح سيتمكن من الإبقاء على حياته. تخيل القيمة التي يحملها هذا الشيء. إنها قيمة لست أنا من صنعها، اتركوني جانبا. هذه القيمة أورثني إياها الرعاة وأساتذتنا، لأنهم كانوا بحاجة إلى هذا الرمح ليحصلوا على لقمة عيشهم وإعالة أسرهم والحفاظ على قطيعهم. فقديما نجد الرمح في الكتابات القديمة وفي الشواهد التاريخية يمثل ملكا آخر من بين الممتلكات كالمنزل والأرض. تخيلوا الأهمية التي يمتلكها الرمح. أصبحت هذه الممارسة في التنقل تقليداً يعتز به الكناريون، فجعلوا منه رمزاً لهويتهم، وهي من بعض مظاهر التقاليد التي يرومون حمايتها من أجل إنعاش ذاكرتهم الجماعية وتراثهم الحضاري المشترك، واليوم ينقلها الآباء إلى خلفهم من الأبناء. احذر، فإن التربة تنجرف. سأقفز من هنا. حسناً، تقدم أولاً إلى هذا المكان وتوخى الحذر. ضع قدماً إلى الخلف واجعل الرمح قريباً منك، وعندما تشعر أنه مثبت جيداً تقفز. تمهل، ضع قدماً هنا، ارمي الرمح. جيد، اقترب قليلاً. هيا، لا تجعل ظهرك منحنياً. جيد جداً. كلما تحدثنا عن القطاعات المحمية والمحافظة على الموروث، إلا وجرنا الحديث للتساؤل عن مكانة بعض الأنشطة والممارسات ودورها في تأهيل البلدان وتنميتها. في هذا الفضاء الواسع يحظى الماعز بالأمس القريب بفرصة التجوال والوثب وقضم العشب كما يحلو له. في الآونة الأخيرة تقلصت المراعي حتى انحصرت في 1 أمتار عن الصدوع المطلة على المحيط. الراعي فيليكس بريتو مارتن أحد رعاة الجزيرة الذي عانى ولا يزال من تقهقر مجالات الرعي، يأمل في حل يخرجه من هذه المعضلة. بدأت الرعي في الستينيات في كالديرا دي لاكوا ولابيتا وأندينيس وكونكيكو وباديكانسي وفي كالديرا بورانتي، ولدي هناك فوق الجبل قطيع مكون من 6 رؤوس من الماعز. أذهب إلى هناك لأن الطبيعة رائعة والكلأ موجود بوفرة، ولا أذهب إلى لاكالديرا لأنها أصبحت محمية. يمكنني الذهاب إليها لكن أفعل ذلك خفية. أذهب لأرعى هناك لكني أذهب دون امتلاك رخصة. هم يعلمون أننا نرعى هناك خفية، لكني لم أترك أبدا قطيعي وحيدا في ذلك المكان، فأنا دائما أكون بمحاذاته، إذ لو وجده حارس من الحراس قد يعمد إلى قتل رأسين أو 3. أرجع كي أحضر طعامي وأعود مجددا في الصباح الباكر. كل ذلك أفعله من أجل قطيعي، وأنا أشعر بالسعادة لرؤية القطيع يرعى جيدا، لأن الكلاء هنا ليس وافرا ولا يمكنني أن أبقى مكتوف اليدين. لا مستقبل هنا. أنا الراعي الوحيد الذي بقي يجوب هذه القمة خفية لمدة سنوات. كل الرعاة تركوا منازلهم التي كانوا يسكنونها ويريدون رعاة شبابا يحلون محلهم ويسكنون تلك المساكن، لكن من يريد الذهاب الجميع لا يرغب في ذلك، فالأمر صعب وعسير، وكل من بقي قد رحل، والوحيد الذي بقي هنا هو أنا.
Este serino que es un baile viejo, cualquiera le pone la albarda al cangrejo. لقد أدركت التيوس والعنوز هذا الأمر الواقع واستسلمت لقدرها متأملة بحزن هذا المحيط الممتد، سرحانة حالمة بمراع أوسع سراحا ورواحة. حلم يبدو أنه مما ضاق به هذا الثرى، وفرصة لن تحظى بها مرة أخرى مثل ما حظي بها أسلافها. Corte del verde romero, una vara rente al suelo. في غضون رحلة استكشافنا عاينا الفوارق التي تميز كل جزيرة عن شقيقاتها بخصوصياتها وخواصها الفريدة وبطابع مناظرها وجاذبيتها. وهذا حال جزيرة الهييرو. تعد جزيرة الهييرو الأصغر مساحة والأقل كثافة والأكثر عزلة من بين جزر الكناري. غبراء من يابسة لا تتعدى 270 كيلومتراً مربعاً يقطنها 11,000 ساكن فقط، غير أن انزواءها في عزلتها ميزها عن باقي الجزر، كما دفع بها إلى الانخراط في تنمية تريدها اليوم مستدامة متواصلة. جزيرة بركانية صقلتها الرياح، فيها تتداخل مناظر خلابة لجبال مخضوضرة وأجراف تصيب بالدوار، سيول مقذوفات الحمم البركانية، مخروطات صهارة. لكن سرعان ما تفاجئك بسحرها وعذوبتها. هكذا تنقلب الجزيرة طيعة وتصبح هادئة، فتجود بقصائد خضراء لتخبر عن شعاريتها عبر مروج غناءة وقرى هادئة آمنة مسالمة، ولتتدفق حياة نباتية وافرة معترف بها من طرف اليونسكو. هذه التضاريس القاحلة نتيجة لانفجارات بركانية تؤرخ لأكثر من 6000 سنة، شكلت يوماً سجلاً يضم آثار الكناريين الأوائل. هنا في محيط هذا المتجر الصغير للصيادين بجنوب الهييرو يتواجد موقع لاريستينغا، حقل شاسع من الحمم السوداء الداكنة التي تخترق زرقة المحيط. تعبيرات صخرية في أشكال هندسية وتجسيدية، ونقوش لكتابات أبجدية محفوظة بشكل مدهش. أنماط لمواضيع أنجزت في الغالب بواسطة تقنية النقر، وهي مرقوشات إما لحروف ليبية آمازيغية أو لأشكال هندسية تؤثت غالباً اللوحات الأكثر تعقيداً، وكلها تبرز تآلفاً وتشابهاً كأنه يحاكي لوحات نقشية من الأطلس المغربي. بعيداً عن لاريستينغا وفي شمال شرق الجزيرة، اكتشف هذا الموقع الأركيولوجي سنة 1875، فحظي في الحين بالدراسة من طرف باحثين فرنسيين وضعوا أولى النظريات حول الأصل والتفسير الثقافي المرتبط بالسكان الليبيين والنوميديين. هذه النقوش موزعة فوق السلاسل البازلتية لهذه الصخرة وبجانب المغارة المسماة لاكانديا. تتمركز هذه المواقع النقشية برسومها مطبوعة في مجرى سرير واد ضيق أسفل منحدر، تحديداً في نقطة للتجميع والتزود بالماء، فيحتمل أن تكون لهذه المرقوشات صلة ما بطقوس تقديم القرابين تقرباً وإرضاءً لقوى الخير، لعلها ترسل السماء عليهم مدرارا. Este yacimiento de la Candia
y la presencia de grabados rupestres, en concreto las inscripciones líbico-bereberes. باكتشاف موقع لاكندية وبوجود نقوش صخرية وبالضبط الكتابات الليبية الأمازيغية، ظهرت نظرية تقول بأنه هناك علاقة بين ظهور هذه النقوش بهذا المكان مع أنشطة تجميع المياه لتزويد السكان آنذاك بالماء. وبخصوص تجميع الماء فإن هناك كهفاً وينساب الماء من الجرف ليأخذ طريقه نحو المنحدر. ثم في فترة أخرى من التاريخ سيستمر استعمال هذه التقنية في تجميع الماء في هذا الجرف، لأننا نجد هنا فرناً خاصاً لصنع القرميد لتسقيف المنازل القديمة التي كانت هنا، وأيضاً لأن هناك سكان الأرياف الذين كانوا ينتقلون إلى الكهوف المجاورة التي لدينا هنا بالمقربة لكي يقضوا فيها فترة الصيف بمعية قطيعهم لتوفير الكلأ له ولرعاية حقول القمح المجاورة ولكي يكونوا بمقربة من البحر. بالفعل فالماء نادر بجزيرة الهيرو، غير أن سكان الجزيرة توصلوا إلى حيلة ذكية للتزود به مستغلين الطابع الفريد لغاباتهم. لقد عرفوا كيف يستقطرون المياه من الضباب الكثيف من أعلى الشجر، أشجار بأوراق عريضة سميكة تعلق فوقها قطرات الضباب فتتكاثر مع مرور الوقت لتتساقط كقطرات المطر من مزن الغمام. لقد فطنوا إلى هذه الخاصية العجيبة لهذه الغابة فاستثمروها لتوفير مياه الشرب لهم ولأنعامهم. لكن تطويعهم لقوى الطبيعة لم يقف هنا. تعتبر الرياح الطابع الذي يميز الجو العام السائد بالهيرو. هذه الرياح هي من صاغت هذه التضاريس وأمالت جذوع الصنوبر وشجيرات الغار والعرعر بفعل قوة هبوبها المستمر. واليوم تعلم السكان ترويضها فطوعوها بأحكام لصالحهم. الجزيرة الأصغر بأرخبيل الكناري اختارت تحقيق نموها مقرونا بصيانة بيئتها عبر تفعيل مخطط يضمن اكتفاءها الذاتي من الطاقة. للتغلب على قساوة الظروف المناخية والجغرافية والافتقار إلى البنيات التحتية كان لزاما وجود شخص مبادر للتحسيس والحث على اليقظة وعلى وجه السرعة بضرورة جعل تحقيق الاكتفاء الذاتي والاستقلالية أولى أولويات الجزيرة. توماس بادرون كان ذاك الشخص. هذا الرجل الستيني الذي كان الرئيس السابق لمجلس جزيرة الهيرو والذي ترأسه لأكثر من 20 سنة حتى عام 2011 هو الدينامو المحرك صاحب الفضل الذي لا ينال منه العياء والكلل في تحويل الطاقات منذ عهود. قبل ولوجه معترك السياسة كان توماس باعتباره مهندساً يشارك في كهرباء الجزيرة ويولي الاهتمام من حينها للاستغناء عن البترول. هو يصر على كون جزيرته تنعم بالذهب الأبيض، الرياح، وبالذهب الأزرق المحيط وبوفرة وبالمجان، ويرى أنه سيكون مؤسفاً ألا يستثمر ويسخر. لكن مشروعه رفض لسنوات طويلة وظل متشبثاً به ل30 سنة.
Ese proyecto inicia un camino bastante largo desde el año 1981. سار هذا المشروع في طريق طويل شيئا ما. بدأ سنة 1981 حيث في البداية لم تتفهم السلطات الكنارية ولا السلطات الإسبانية نشوء مخطط من هذا الحجم في جزيرة تعرف أقل استهلاك للطاقة لكن بثمن باهظ جدا. وواصلنا بثبات وإصرار مراهنتنا على هذا المشروع عبر حكومة جزيرة الهييرو. وعلى مدى كل هذا الترحال الطويل بين كل مؤسسات جزر الكناري ومؤسسات الدولة وصلنا أخيراً إلى اللجنة الأوروبية. والتقينا بالمفوضة بشؤون الطاقة آنذاك لويولا دي بالاتيوس، التي بعد أن شرحنا لها المشروع قررت بشكل قاطع أن تسير به إلى الأمام، ومنحتنا مساعدة مالية كي نتمكن من رسم وإنجاز المخطط بشكل أعمق. وما إن أعطت بروكسل موافقتها حتى انفتحت مشرعة كل أبواب مؤسسات الدولة وأبواب المؤسسات الكنارية التي كانت مقفلة سابقاً. وبداية من سنتي 2005 و2006 عرف المشروع دفعة قوية دعمتها توقيع اتفاقية مع الدولة بدعم يقدر ب35 مليون أورو. ومن ذلك الوقت أخذ المشروع طريقه بكل أريحية ويسر حتى سنة 2014 حيث أصبح هذا المشروع المهم بجزر الكناري حقيقة. تتلخص فكرة مشروع توماس فيما يلي: تنصب 5 مروحيات هوائية عملاقة ويبنى بجوارهما صهريجان. الأول يبنى أعلى الجبل على ارتفاع 700 متر عن مستوى سطح البحر، والآخر يبعد عنه ب650 مترا إلى الأسفل. تولد هذه المحطة قوة تقدر ب11.5 ميجاوات، مزودة بالطاقة الكهربائية كل من محطات تحلية المياه إضافة إلى ساكنة الجزيرة. أما فائض الكهرباء المنتجة فيتم بفضله ضخ مياه الصهريج السفلي نحو الصهريج العلوي، وحين تهدأ الرياح يتم فتح مجرى الماء ليتدفق من الصهريج العلوي نحو السفلي. خلال هبوطه يشغل محركات المحطة المائية لتوليد الكهرباء بفضل التوربينات ال6 الهيدروليكية ذات القوة الإجمالية الواصلة 11.3 ميجاوات. وتستمر هذه العملية بشكل متتال ليل نهار لتوفير احتياجات الساكنة من الكهرباء حتى لو توقفت الرياح عن الهبوب. تتزود المحطة الكهربائية الهيدروريحية 100% من طاقات متجددة ذات مصدر محلي. إنه إنجاز ابتكاري خلاق على صعيد العالم بفضل الرياح التي تدعمه بسخاء على مدار السنة. وهكذا فالجزيرة لها السبق في تشييد أول محطة هيدروريحية في العالم بإدماج طواحين هوائية في نظام توربينات هيدروكهربائية. كلف المشروع 65 مليون يورو، لكنه يوفر على الجزيرة 7 ملايين يورو كل سنة. هذا الإنجاز يمكن من ناحية أخرى من تفادي محصلته السنوية قرابة 20,000 طن من انبعاثات ثاني أكسيد الكربون في الجو. المحطة الهيدروريحية لوحدها تنتج ما بين 80 و 85% من حاجيات الطاقة بالجزيرة، والباقي تؤمنه الطاقة الشمسية. لقد أفلح إصرار توماس وعزيمته في تأمين مستقبل محاط بطوق النجاة وأكثر إشراقاً لجزيرة الهييرو.
في الوقت الراهن الطاقة مجانية لصالح السيارات الكهربائية في حدود ما صمم لهذا الغرض وخطط له. الانتفاع مكفول للجميع ولا يتوقف سوى على رغبة المستفيد. إنها أول جزيرة تساهم بنجاح في جعل العالم أفضل بالمحافظة على بيئته. نجاح حفز دول أخرى للاقتداء بمثال الهيرو الناجع في تحقيق الاكتفاء الذاتي من حاجيته الكهربائية باستخدام الطاقة المتجددة النظيفة. Yo creo que otros países han tomado referencia del hierro. أعتقد أن دولاً أخرى اتخذت جزيرة الهيرو نموذجاً، خاصة آلاف الجزر الموزعة على المعمور، ونحن مقتنعون أن الجزر وأماكن قارية أخرى المتوفرة على خصائص ريحية وجغرافية مماثلة للتي تتوفر عليها الهيرو بإمكانها أن تكون صالحة لإنتاج هذه الطاقة النظيفة، خاصة أن العالم الآن أصبح محكوماً عليه أن يشتغل على الطاقات البديلة، لأن البترول أصبح ذا صلاحية منتهية كطاقة صالحة للمستقبل. لذلك علينا السعي وراء تطوير طاقات نظيفة لأسباب بينها أن العالم وكوكب الأرض بحاجة إليها الآن، فنحن محكوم علينا، وهذا موضوع ينادي به المجتمع العلمي الدولي بشكل مستمر من أجل المراهنة على الطاقات البديلة. a apostar en todos los lugares por las energías alternativas. Bravo, bravo. Gracias. Gracias. تحت تأثير هدهدة الرياح التجارية لجزيرة الهيرو، غادرنا نحو آخر محطة من سفرنا. ها نحن بين أحضان جزيرة كانت لرحلتنا خط وصولها النهائي، لا غوميرا. رقعة طافية لا تتعدى مساحتها 369 كيلومترا مربعاً، بساكنة تقارب 20,720 قاطناً. لا غوميرا جزيرة من تكوين بركاني في هيئة هرم صخري ضخم يصل في ذروته 1487 متراً علواً. تبدو هذه الجزيرة قاحلة وصحراوية، بينما الأمر مضلل في الواقع. هنا الجزيرة الأكثر اخضراراً من بين جزر الكناري، ولهذا أخضع ثلث مساحتها لضوابط الحماية البيئية، فأحدث وسطه المنتزه الوطني غاراخوناي الذي يضم غابة لوريسيلفا. إنها واحدة من بين الغابات الأوروبية لما قبل التاريخ، أعلنت تراثاً عالمياً من قبل اليونسكو منذ سنة 1986. افتقار هذه الجزيرة إلى مساحات صالحة للزراعة أرغم المزارعين منذ قرون على إنشاء آلاف المدرجات شبيهة بسلالم هائلة، ثمرة مجهود أجيال متعاقبة من المزارعين، وهي اليوم من أبرز السمات الغالبة على أديم الجزيرة. هذه الشرفات صممت لتطويع فارق الارتفاع وتذليل مستوياتها المتفاوتة. حالياً بعض هذه الزراعات بالمنحدرات هجرت وتم التخلي عنها، فتحول عنها السكان مثلما تحولوا عن الكثير من أنشطة أسلافهم، مستعيضين عنها بتعاطي النشاط السياحي الذي بلغ مداه في كل الأرخبيل.
في هذه الآونة لم تعد المنحدرات مستغلة، لكن هذه الهندسة الاصطناعية طبعت المنظر الطبيعي فأصبح أكثر جاذبية. يسر الحداثة جرف معه هذه الأنشطة المتطلبة لمجهود تمويلي ضخم حتى يحقق مردوديته المرجوة. غياب متزايد لبعض أنشطة القدماء أدى إلى اندثار وزوال تقاليد أصيلة منتجة ومساهمة في النسيج الاقتصادي. لكن كل التقاليد ليست مندثرة من حسن الحظ. في هذا المكان المخضر يتوارى تقليد أصيل أنعش فضولنا لمعرفة سره. إنه الجوارابو، أو عصير النخل الذي يستخلص منه العسل. عبارة عن عصير لذيذ يستخلص من قلب النخيل ويصير عسلا بعد تحضيره، وهو غير عسل النحل المعروف. خوسواي بيردومو سانشيز هو واحد من الشباب الذين رافقونا لإطلاعنا على التقليد الممارس لتحضير هذا السائل الفريد. لاختصار الوقت أرانا خطوات تحضير العسل عبر نماذج من نخيل المنطقة، كل نخلة تمثل مرحلة ما. في النخلة الأولى كانت الخطوة تحديد القلب أولاً عبر إزالة الأشواك التي تحميها. كل ما يهمنا من هذه الأوراق والسعف هو تلك العمودية، فالسعف العمودي هو الذي يشكل قلب النخلة. فإن قطعت قلب السعف العمودي فإنك ستصل إلى نظام نمو النخلة، وبعد ذلك نستخرج منه عصيرة. إنه على هذا الشكل، فهذه السعفة عمودية، أما هذه فلا. هذه وهذه توجدان خارج قلب النخلة، فقلب النخلة يكمن فقط في هذا المستوى، والباقي فهو خارجه. توجهنا لنخلة أخرى حيث يظهر اللب الذي منه سيستخلص العصير لاحقاً. لنلقي نظرة على قلب نخلة جديدة. إنها المرحلة الثانية في العملية. فبعد قطع السعف العمودي يتبقى لدينا قلب النخلة مفتوحاً. إنه يمثل حياة النخلة، وتحتاج فقط أن تنزل قليلاً إلى الأسفل هنا لتبدأ النخلة في إفراز العصير. فالنخلة تعتقد أنها تموت، وبالتالي ترسل هذا السائل، وهذا السائل هو العصير الذي سيصبح عسلاً. نعم، فكل يوم يزداد طولاً، وعليك قطعه دائماً، وهذه هي المرحلة الثانية ضمن مراحل العملية. إنها عمودية. نعم، إنها عمودية، على عكس هذه لن نقطعها، فهي في أمان الآن. ألا يموت هذا القلب؟ أبداً، فالنخلة لا تموت، إنها في نمو مستمر، لأن نظام نموها يكمن هنا. حياتها تكمن هنا. إنه نواة واحدة، نواة أو برع منطرفي. والقوة التي تملكها النخلة قوة هائلة، إنها قوية جدا. الآن علينا أن ننتظر نمو القلب. يلزم لذلك أسبوع كي يصبح القلب أكثر قوة، وبعد ذلك نبحث عن نظامها المغلق، لأن هذا النظام الذي نراه الآن يسير إلى التفتح.
لكننا سنجد نظاماً آخر في الأسفل ب20 سنتيمتراً، وهو نظام محكم الإغلاق. إنه حياة النخلة، إنه البرعم الطرفي. وهناك نزيل قشرة القلب كل يوم، وهي المرحلة التالية التي ستلي هذه. وهذه هي الآلة، إنه إزميل، وبه كما سترى سنزيل قشرة هذا النظام. إنه حاد جدا. عليه أن يكون هكذا. عليه أن يكون حادا جدا. بعد مرور عدة أيام يصير قلب النخلة جاهزاً لاستخلاص العصير. هذا هو قلب النخلة. الآن سأزيل القشرة عن قلب النخلة. شكل هذا كله كان تاني وين ولا عرفت هذا كان هيك؟ نعم، هي مختلفة في هذا. فالأنثى تتوفر على هذا الجزء، أما الذكر فلا يتوفر عليه. هذا هو الاختلاف الوحيد. ما أثار انتباهنا هو شكل القلب الذي يتخذ شكلاً هندسياً منسقاً ورائعاً. رائع. في الأخير تثبت قناة من قصب بقلب النخلة بشكل يسمح باستخلاص قطرات العصير نحو إناء معلق سيبقى متدليا طوال الليل لجني المحصول. بعد معالجة النخلة نترك العصير يقطر طيلة الليل، وفي الصباح نأخذه. سننزل الإناء صباحا. سننتظر. الجو جميل. أعتقد أننا سنحصل على عصير صاف ونظيف، ونحن في بداية الموسم. في اليوم التالي رافقنا خوسواي وصديقه روبن مارتينيز مبكرا قصد التحقق من الكمية المجنية خلال مساء ذلك اليوم. صب أكثر. جيد. خير هذه مين بزاف. هل لونه عادي؟ نعم، لونه جيد شيئا ما، فالجو صحو. إنه يحتوي على الفيتامينات والبوتاسيوم والمغنيسيوم والمعادن وفيتامين B12 وB2، يحتوي عليها كلها. إنه فطور متكامل، فطور شمال إفريقي. بعد جمع حصيلة العديد من النخلات يتم نقل العصير إلى مختبر تقليدي لاستخلاص نسغ لب النخل وإعداد عسل الجوارابو الشهير.
هنا إلى الأعلى قليلا. هذا يكفي. ما خلي هذاك تهز توريات. حسناً، أولاً الهدف الأساسي منه هو توفير لقمة العيش، فإنه عمل يوفر لنا ما نأكله يوماً بعد يوم. وقد تكون هناك أسباب أخرى، فمثلاً إن جنينا عسلاً وفيراً فإننا نستطيع تقاسم جزء منه مع الآخرين، كما يمكن بيعه أو إعطاؤه لمعارفك، ويمكنك اعتباره شيئاً أساسياً كونه يمثل جزءاً من تقاليدنا. وأشعر بمسؤولية الحفاظ عليه كونه شيئاً تراثياً وتاريخياً وأصيلاً في تقاليدنا. العملية الآن في منتصفها. هل رأيت؟ إنه ساخن جداً. تلاحظ أنه ما زال سائلاً وليس كثيفاً للغاية، وأنه صاف. حسناً، نحن الآن في آخر مرحلة من العملية. لدينا الآن عسل، وذلك بعد طبخه 5 ساعات. 5 ساعات؟ نعم، وقد أصبح الآن أكثر كثافة. أصبح كثيفاً للغاية. تستطيع أن تلاحظ كثافة قطرة العسل. عليها أن تكون بهذا الرأس وأن تسقط بهذا الشكل. إنه العسل. إنه كالسكر، حلو جدا. تستطيع أن تتذوقه. إنه حلو جدا. ربما يكون أكثر شيء حلاوة ذقته في حياتك كلها. باهرة. تم صح. شكرا. هذا من دواعي سروري في صحة كل جزر الكناري، وفي صحة جزيرة لاغوميرا، وكل من يعمل هذا العمل، وفي صحة شمال إفريقيا. هكذا تنتهي جولتنا مع خصواي وعسل نخله الذي لم نذق حلاوة مثل حلاوته من قبل، ومعها تنتهي رحلتنا الطويلة إلى جزر الكناري. ملخص سفرنا أن نجاح نموذج الخالدات بنى على أساس من التآزر والتعاضد، وعلى انخراط الكناريين في تلاحم على جميع الأصعدة وفي كل القطاعات والمجالات الخاصة منها والعمومية في مسلسل التنمية بتفان وإخلاص. ساكنة جزر جامحة لم تكن يوما تعتمد على غيرها، ولا هي تعول سوى على إمكانياتها الخاصة، فبرهنت للعالم أن البناء والتشييد متاح بالاعتماد على ما نملك وليس على ما لا نملك إطلاقاً. هي إذن فلسفة نهجتها هذه الجزر التي تؤمن بشعبها وتعتقد أن لا سبيل إلى النمو والتطور من دون الاعتماد على أفراده.